بونجور، كيفنا اليوم بدنا نكفي الديجيستيون، بس رح نبلش بالاكتيفيتي 2 يلي بتحكي عن ترانسفورماسيون شيميك دو لاميدون. بدنا نشوف الاميدون كيف بيعمل ترانسفورماسيون شيميكمون. كمان نحن حكيناها شو يعني الشيميك لما بيدخل لنا الانزيم، نسبة يا تنعرف هالترانسفورماسيون. بدنا نحل هالاكزرسيس. يا suivez-moi. عندي un morceau de pain mastiqué pendant un certain temps. نجيب morceau de pain يعني قطعة خبز نعملها ماستيكاسيون. كمان هيدي شرحنا ماستيكاسيون بلشنا نعلكها بس لأنه pendant un certain temps، ما أنه والله يلا دغري ببلع، لا، بدي ضلي أعلوك لشي مدة تقريبا شي 15 مينوت. هلا خلال عملية هالماستيكاسيون شو بيصير لهيدي هالبان؟ سامبرانيو دو ساليف، تتغطس بالسليف. ايه شو هيدا السليف؟ هيدا الريق، برافو، يلي بتفرزوا الجلاند ساليفير. وين موجود الجلاند ساليفير؟ برافو، اخذناها موجودة بالبوش. طب هيدا هالسليف الريق كلكم تعرفوه، هيدا الموجود دون لابوش. ايه هيدا شو محتوياته؟ هيدا مي، وبإضافة للمي شو في عنا؟ في عنا أنزيم. نحن عم نحكي عن ترانسفورماسيون شيميك، هي أنزيم يلي هي اللي اسمها أميلاز. مهم هيدي هالخبزة اللي أنا عم أعلكها سامبرانيو دو ساليف et prend une saveur légèrement sucrée. صار طعم تكيف، صار هيك في عندها نكهة خفيفة بس حلوة، سكر، صار كأنه فيها سكر. هلا صرنا بدنا نعرف من وين اجت هالطعمة الحلوة، من وين اجى هالسكر. شو صار بدهم يعملوا؟ اكسبيرينس. دونك الهدف من هيدي هالاكسبيرينس يعرفوا من وين اجى هيدا هالسكر لما انا حطيت خبزة بتمي. ديكور؟ مثل ما بتعرفوا انا هون لما انا حطيت هالخبزة بتمي، ايه يعني انا بدي يكون معي شي بقلب البان اللي هو الاميدون. شو بدي زدله؟ سليف. هيني دغري بنبزق هالسليف. ديكور؟ مشان هيك يعملوا لي une expérience in vitro. شرحنا نحن شو يعني in vitro، يلي هي dans un tube à essai en dehors du corps. بس بدهم شو؟ بدهم هيدي الاكسبيرينس تكون تقريبا مثلك داخل جوات الجسم، يعني قد ما فيهم قربوا الكونديسيون على بعضهم. شوفوا شو عملوا. احب الدوكيمون هون. جيبوا هيدا موجود عندكم dans le livre، كمان بيحب يطلع علي على الليفر بالاكتيفيتي 2. جيبوا لي 2 tubes à essai، vous voyez A et B. Dans le premier tube à essai A, شو حاطين لي en poids d'amidon plus un peu de salive fraîche. Et dans le tube B, en poids d'amidon. شو هيدا en poids d'amidon؟ هلا أنا بعرف شو الأميدون والنشا. طب شو هيدا en poids d'amidon؟ هو زيت والنشا، بس شو عملوا له؟ زيدوا له شوية مي، حركوه منيح تداب، رجعوا غليوه شوي على النار لحتى لي هيك جمد نكتوفي، بس يجمد صار اسمه en poids d'amidon. وي؟ طيب هلا ما سألتوني ليش يا مدام هيدا أول واحد اللي حطوا له en poids d'amidon un peu de salive fraîche، هيدا ما حطوا له ساليف، يعني هيدا جيبوا هيدا وبزقوا فوقه حطوا له ساليف، هيدا ما حطوا له ساليف. ليه؟ مشان يشوفوا، بدهم يعملوا مقارنة. ايه بدهم يشوفوا هل السليف هو اللي خلى تصير الطعمة سكر، فيها سكر، ولا ما ادخل. ايه يعني هل الاميدون لحاله بيصير سكر ولا لا اجباري انا بدي اضيف له سليف لحتى يصير سكر. ايه شو عملوا؟ عندنا 2 tubes à essai A et B sont placés dans un bain marie. حطوا لي اياها ببان ماري à 37 degrés Celsius. اخذ بان ماري à 37 degrés Celsius، يعني حمام مائي بسموه. سموه ماري لانه على اسم ماري كوري، بتعرفوها هيدي الشيميست، هي اللي عملته، مشان هيك سموه على اسمها. بيجيبوا مثل اكواريوم تاع البواسون ها اللي عندكم بالبيت، بيحطوا له مي، بس شو بيعملوا؟ بيسخنوه لحتى يصير درجة الحرارة، بيثبتوا الحرارة على 37 دغري سلسيوس. طب أنا هلا بدي أسألكم ليه بيعملوها على 37 دغري سلسيوس؟ ليه؟ برافو، مشان تكون نفس درجة حرارة جسمنا اللي هي 37 دغري سلسيوس. كتير منيح. إذا في معي 2 tubes à essai، واحد contient en poids d'amidon مع un peu de salive fraîche، والتاني فيه en poids d'amidon.
هيدا بده يشهد على النتيجة، بيسموه لي تيوب تيموان. ايه هيدا التيوب تيموان بيكون مثل التيوب الاولاني، بس شو بيكون؟ عاملين له ايزولاسيون لفاكتور محدد، يعني عازلين عنه السليف. ايه بس بنقصوا له شغله وحده. مهم تركوه pendant 15 minutes، تركوا لي مده 15 minutes. Ensuite, on recherche à l'aide des prélèvements réalisés dans chaque tube. صاروا dans chaque tube. هلا شو عم بيفتشوا؟ عم بيفتشوا على البريزانس de l'amidon et du sucre. عم بيفتشوا على الاميدون وعلى السكر. ليش على السكر؟ لأن نحن قلنا انه هو بيتحول لسكر، نسبة. كيف بدهم يعرفوا انه هون في بريزانس دو اميدون ولا بريزانس دو سكر؟ كيف؟ اخذناهم وين؟ لما بنعملهم تيستات ليكم. عملوا تيست à l'eau iodée, هيدا indique la présence de qui? Indique la présence de l'amidon. Bravo. والليكور de Fehling, هيدا test indique la présence de qui? liqueur de Fehling? La sucre. ايه؟ قعدوا حطوا هون لهدول بعد 15 minutes، اخذوا شوي من هيدا وشوي من هيدا، حطوا له eau iodée، وكمان هيدا حطوا له ليكور de Fehling، وقعدوا يشوفوا اكيد الشونجمون دو كولور. شايفين؟ رح نعمل لهم هونيك ورا اناليز. داكور؟ الريزولتا موجودين اذا dans le document 2. داكور؟ هلا تنشوف اذا نحن فهمنا هيدا هالدرس. في عنا 9 اسئله محضرت لكم اياها ليكم اكثرون 9، ما تغيب على قلبكم، بس هول اللي بدنا نحلهم خطوه خطوه. بدي امشي معكم فيها مثل ما بيقولوا با ابا حتى نفهمهم مزبوط. متى ما فهمنا كيف نعرف منحل هول، نصير نعرف منحل حيلا سؤال بشابيتر الديجيسيون، لانه كلهم بيجوا تقريبا مثل بعضهم. ايه مطلوب منكم هلا تنقلوا لي هول الاسئله على الكيه وتنطروني، او بالاخر انا رح انطركم مشان نبقى نحلهم سوا مثل ما بيقولوا على التليفون. ايه يلا رح اعطيكم 5 minutes لحتى تعملوا لهم كوبي، او اكثر شوي لحتى تعملوا كوبي لهدول هالاسئله. اوكي يلا باي باي.